انت عارف يالا داروين انايس لما بتتكلم كده بتبقى شبه هي كده. لا يا اسطى مش عارف، بتبقى شبه الكلب عامل زي كده. 2000 years later. هو انتوا بقى بتعملوا ايه؟ بنلعب شويه، ده في حاجه؟ لا مفيش، بس انت ربطه ليه كده؟ يعني بعمل عليه شويه اختبارات وتجارب. انت في ايه بقى؟ طب ايه رايك العب معاكم؟ شويه ناس ما بيفهموش. اسكت خالص، اوعى تتكلم، لو اتكلمت هتطيرهم، هتوصلهم الهند للقمر، الشمس ايوه زي المكان ده. هل قلت المحيط الأطلس هندي؟ ها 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 بصي بقى يا دكتورة، انت لازم تعالج. انا ممرضة بس مش اكتر. دكتورة ممرضة مش مهم. انا ممرضة مش دكتور. ايوه يعني العيل ده هيضيع العيان وطير في الناس كده يعني.